بصح حبيت نسقسيك حاجة. انا ما نهضرش بها مقلقة. هي مقلقة. لا لا لا، لازم نسقسيك. مقلقة على الزواج. D'accord. هي مقلقة حتى تزوج. صح. عباك حاجة c'est très important، ماشي قلت لنا مور العيد نجي الهده وندير l'esthétique. L'esthétique. الله غالب، ما طنيتش دراهم، ما طمش دراهم باش يتشي parce que ندير l'esthétique. ها ندير l'esthétique باش نولي نخدم في رمضان. بلال كان منه سير. علاه بصح؟ قال منه بصح bien sûr نقصرنا لا. والله راه ندير l'esthétique انايا. صحتك. شنو اللي يخدم في رمضان؟ علاه تخدم في رمضان؟ راني نخدموا غير شادين. غير شادين. شنو نولي مانكا فلسطين. كيفاش مانكا؟ كيفاش على محسن سليماني يخدم في رمضان. كاينه حاجة صح والله غير بيتشيتي عنده الحق، parce que شفنا هذا العام في رمضان les stars كاع داروا l'esthétique، شفنا 10 دار l'esthétique. Oui. كنت طيبوشه دار l'esthétique، اي بيتشيتي ثاني لازم l'esthétique. لا انا كنت عليهم بيتشيتي. لا وقبلهم قالها ياك في l'émission قبل. Oui صح. دولي ليدي سراقين. وبيتشيتي زوالي مسكين. علاش مازال ما درتش بيتشيتي؟ مازال ما دخلوليش دراهم. مشومر. راني شونا. شنو بلال ما عليك بلال؟ اي غالي على دارك. قالوا لي نيسك درك نددلو لك 50 مليون. نيفو. والله بيتشيتي ما طميتش دراهم في العيد. ها؟ ما عليها انا. انا ما حبيتش نهضر. تاع بكري هذه. Ça va بيتشيتي توحشناك ولا توحشناك.